نصيحة في دقيقة، بقاو تاكلوا الزعتر. اي الزعتر راه مزيان، شدوا حفينة ديال الزعتر وحطوها في يديكم، نقيها، الا كاين شي حجيرات ولا شي عويدات نقيوه مزيان ومعكوه بيديكم مزيان، وكويس ديال الماء يكون شوية دافي، وكولوا الزعتر وشربوا معاه ديك كويس ديال الماء، وان شاء الله غادي يكون الخير. وراه مزيان المناعة، راه كيرفع المناعة مزيان. يا سيدي، واللي كيتخنق في الليل، التنفس اللي كيبقى يتخنق في الليل راه مزيان ليه، ما غيبقاش يتنفس مزيان ليه 100%. هادي من جهة. ومزيان الغازات اللي عندهم صارنو كيغرغرو، كيبقى يغوتو بزاف، كيحشم يجلس قدام الناس، داكشي راه ما غيبقاش نهائيا. كينعس في الليل كيتكا كيبداو مصارنو كيغرغرو غرغر غرغر، داكشي ما غيبقاش نهائيا. ومزيان 100% التوتر، اللي كيتوتر الانسان كيتوتر كيجي القلق، مزيان ليه حتى هو. راه عنده فوائد عديدة بزاف للجسم ديالنا، راكم ما كتعرفوهاش، وراه رخيص بزاف. وكلوا الزعتر. هذه نصيحة ديالي، كنتمنى تدعموني بواحد لايك، ما تخسروا والو، باش ان شاء الله نزيدوا القدام في القناة. السلام عليكم.